كيما شفتوا في ال part 1، قررنا باش نحققوا حلم واحد من المتابعين ونحل مشروع. المعلم جي. ما تجيش حتى الخدمة من غير يعني. خليت الجماعة تخدم ومشيت لبروما كواف اللي موجودة في سوسة. جاب حذينا اليوم salon de coiffure dames باش نحلوها من الاول جديد. donc هذا اللي تشوف فيه poste de coupe demi ovale. حاجة كيما هيك. نختار الموديل هذايا، اخترنا الموديل هذايا. وبصراحة حبيت نشكر بروما كواف على الاستقبال والتعامل الراقي، كل شيء منظم ومتوفر، يعطيكم ألف صحة. مرحبا بكم. حاضره. حاضر. طيب. Possible. مش متخيلتها اصلا هيك. اختي، هذا المفتاح نتاع المحل نتاعك.